يعني احنا اليوم صراحة بمنطقة يعني بعيدة عن الانظار، بعيدة عن العالم، خارج الكوكب اصلا. هسه تخيلوا انا على درج، هذا الدرج صاعد فوقه وهذا الطينيه هاي، كنا ما احنا هسه بالعصر الحجري فعلا. هذا البيت بيت ابو حسين. تعال ابو حسين، تعال. ها ابو حسين، شلونك؟ الله يعافيك بس. انت صعدت على الدرج هسه مو؟ اي. هذا الدرج مالتك. ها. هلا اقعد شوي. ابو حسين. ها. تعال من هنا. ها. هذا شنو هذا؟ ها. شنو هذا؟ كاميرا هاي؟ ما اعرف. والله ما تعرفها؟ والله ما اعرف. اول مرة تشوف روحك؟ اول مرة اشوف روحي. اول مرة؟ اول مرة. ما شايف روحك بكاميرا؟ ما اعرف شنو اشوف بعد. والله؟ والله. هسه شو اسمه هذا؟ شو اسمه هذا؟ وين؟ هذا طالع بيته هسه. سيلفي. شو اسمه؟ ما اعرف. سيلفي. سيلفي؟ سيلفي. سيلفي منك.